message pour Franck Kessié. Pour lui dire que ce monsieur-là, il est capable de nous produire le meilleur football parmi les milieux de terrain d'Afrique. Bon, merci à Franck Kessié. Je remercie Maroc. C'est grâce à lui, nous on va jouer huitième de finale, on a qualifié quatrième de finale. Merci beaucoup, Yessifa. Bravo, en tout cas. اخوتي، تحياتي لكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. تخيلوا دابا ما كانوش هاد الكراغيله، تا والله تم نسينا وحق الله، يعني زعما راه مفوجين علينا. تفرجوا في بقرة الحلوب باقا كتقلب على قاسمان. الهرب حق الرب. تفرجوا. هذيك البقرة اللي قالتها مسكينه، هذيك مسكينه ما ديوش عليها. واش طلق راجل يجري عليها ولا تضيع وتغوت؟ واش هذيك دابا هذه المراة اللي غادا تابعه قاسم كتقلب عليه في دارو؟ يلاه قول لي دابا علاش كتقلب؟ غادا كوكينه ولا لابسه ومطقطق غادا بحال البقرة، فين غادا؟ كنقلب على قاسمة دار لينا. انت مالك؟ الناس كتخرج من الاتحاد ديال الجزائري غادي يخرج ببالغ السنكاري او كذا او كذا، ماشي بهذه الطريقة بهذا الاسلوب. والله خوتي هاد صوفيا ديال والله ما انا ما فهمتهاش بعدا، عندها ما يتخربق كتقلب على المشاكل. فين ما كيكون لاعب منتخب مغربي ضروري كتلقاها حاضره terrain العيبات هذه، ما عندها ما يتخربق، ما عندها لا ولاد، هي دابا بعدا اصلا بحال الراجل، ما عندها ما يتخربق، تابعه المغرب، تابعه الفتنة، وهي قناة الشروق. كملوا الفيديو، والله تاني مونتاج الهربه حقا. خصكم تشوفوا صاحبي شنو كيطرا. هذا خاوي، هذا توجه ديالنا كمغاربه، التوجه ديالنا هو ان نردوا. ما يمكنش نشوف واحد انا كي عاصره في قوارب تخلق علينا، صافي نسالي يا بنادم، اللي دوا ياكل الدواء، سالينا الابتالات هذيك. وهي بعدا اصلا مرا كانت مرا كوني باركه بحال ليات في دارها مع ولادها، حتى هي دايرة ما كانت ضيعه، ما خلات حتى قنت. انت اللي تتجبد. صافي هذاك هو. هذاك تجبد لي هاد القوم هادو ديك. الله يتعطاهم العصير. والسر ما بحال ما والله العظيم راه زعما راه بوحدهم مالو، ولكن غنتفرجوا دابا واحد الفيديو والله حتى غيهرب ليكم بالرب. تاع حنايا تاع الجزائر، شو l'insigne تاع la CAF منو. Made in Morocco. La CAF منو. ال tenue ديال باش كيلعبوا الكراغيله مصايب هنا في المغرب، بالضبط في عين السبع في حي الصناعي ديال كازا. تكومونتي تبوسوا اليدين الاخر، خدموا وهضروا، الناس راه تخدم خوتي. يا لهوي يا لهوي. يا لهوي، والله حتى قال لكم الصحة الكراغيله ومتابعينا حنا، ديروا شي لعيبة والله تيخطاكم المغرب تتوليو ترجعوا للعهد الحجري لما تضربوا هذوك الخناشي ديال الدقيقة قلت عليهم هادو غتضربوهم بحال les Apaches غتوليو. هذا خوت، هذا راه ماشي كسكسو ديالنا باش تكونوا عارفين، انا ضربوا على الزواقه العنب الكحل الابيض والسميده، هذا هو كسكسو. قال لك الجليج ديالهم، كسكسو، قفطان المغربي، كاع اللعيبات ديالهم، حنا ما كنديروا والو. خذوا المقادير العيالات خوتو، باقيلا راه قناة الشروق اللي كتقدم هذا البرنامج بين ال plan. بالمرقه يدينا شوية ثقيل في الصيف، علاش؟ من سخانه درجه الحرارة تزيدو كامل ما ينفع غير. تقولوا سايكوك نيشان وصافي، اش ما كاين باللبن باللعيبات سايكوك. بالبقره ما شاء الله. اختي والله العظيم بغيت نسولك، الفانيد القرقوبي اللي كتستعملو اش من نوع، اش من ماركة؟ بغينا حنا نديرو بزاف هادشي والله حتى بزاف، زعما راه شي حاجة ماشي هي هذيك. عاد كيفاش راهي تشالي وتلالي من الفوق. شالي وتلالي ما شاء الله. شو الزبدة كياكلها في الصيف هذه. كلشي تقدروا ديروا فيه البنان البعويد. شوفوا واحد الاكلة كاينه كسكسو، كسكسو ديال الفروي. طعام عباد الله بالدلاع، طعام بالدلاع. والعصير ديال التلاح. غايدعموك يا ربي ان شاء الله. حنا عندنا القرعة ديال الدكاره وما عندهم دلاع. قول له فار، قول له فار، فار. فار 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 العب. ويتس ويتس ويتس، هادي هادي هادي. Le 4. Oh, l'anniversaire تاعي. Tactique, tactique. والله راني نشوف. اي je te parle, tu veux un carton? Je te parle. اضحك شوية على زبط وجهك. C'est bon ولا؟ Ici là, ici là, سيني سي. آه يا خي شيتور. كبسو. Mais de quoi il parle? كبسو. ما نكبش. اه. دار هاد المونتاج بغيتو حي ولا ميت من الاخر كبيسو. قال لك ياكلوا فيه الغلة ويسبوا الملة. قال لك موريتانيا جات لعند الجزائر ومضاو زعما عند موريتانيا ولاو يلعبوا الكره. ما كانش شحال هادي ما لعبوا ما والو، تيجيو عندهم هما وصلوك كوت ديفوار. واما اليوم أما الراس الاخضر واحله مع موريتانيا، والله يتعدم bonne équipe. بعد انا موريتانيا كتبان ليا bonne équipe احسن من الكراغيله، داوين فمهم مشرك بالماضي بالحاضر، حتى حقا عندهم جول طويل وحنا عندنا قصير، حقا الحكم شاري المغرب القجع العيبات، والله ما كتحشموا حقا. Oh mon Dieu، شقيقه لازم نروح نقطعها ولا؟ اسمع، ما تدورش كاع بوراك، روح سخن الطيارة direct. خلاص سني لي باك البوط على الكيروزين ونقلعو ان شاء الله، ماشي مشكل. خلاص مع الطاقه. ما تكسرش كاع راسك صح. Il est où عمورة؟ عمورة من ولا وراك؟ Il veut pas. شحال طويل يا محاينك، على بالك باللي هذا باش تمركيلو لازم سليماني وبونجاح يرفدوا عمورة باش تقدر تمركيلو. محرز في القريطه فخر. المهم خوتي، الا عجبكم فيديو partage، ما تنساوش اللي ما مابونيش تابونا، فضلوا ليس امر. تحياتي لكم اخوتي، فيديو جديد بارطاجيو، تحياتي لكم.